السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف تسير مسيرتك العلمية هذه الأيام؟ بخير والحمد لله، الدراسة سائرة على أحسن حال. أزف إليك بشرى سارة، ألا وهي إقامة الدورة التعليمية نظرا لأشد الحاجة ماسة لطالب علم في العصر الراهن. أية دورة تعنيها وما هي أهدافها؟ ستقام دورة خطابية، ومن أغراضها المهمة هي تنمية قدرة عالية مكنونة في نفس الطالب. في أية مدرسة تقام هذه الدورة؟ تقام هذه الدورة في مدرسة التحفيظ القرآن الكريم، فرع جامعة دار العلوم رحمانية بفرزون. حسنا، متى تبدأ هذه الدورة؟ وهل لك أن تخبرني عن مدتها؟ بكل سرور، إنها ستبدأ يوم الخميس في الأسبوع المقبل عن 10 من نوفمبر، ومدتها 6 أيام. عفوا، ما هي الأوقات التي يواظب عليها المشارك فيها؟ تنعقد هذه الدورة أسبوعيا، أي كل يوم الخميس بعد صلاة المغرب إلى الساعة 10، وتنقسم على جلستين. ما رأيك؟ كم عدد يشارك فيها تخمينا؟ لا أدري، أما في السنة السابقة فقد وصل العدد إلى 70. ما شاء الله. هل طلاب العلوم العصرية أيضا يساهمون فيها؟ طلاب المدارس الدينية فعددهم أكثر، أما غيرهم فلا شك أنهم قليلون. أرجو منك ألا تضيع هذه الفرصة. ما لي لا أرغب فيها وقد جندت نفسي لها. طيب، إذا نلتقي غدا. إلى اللقاء. في أمان الله.